انا قبل الولاده كنت تايهه جدا، مش عارفه اجهز الشنطه، مش عارفه المفروض احط فيها ايه. كان اي حد يقول لي حاجه كنت بروح اشتريها، وفي الاخر اشتريت حاجات قد كده مش محتاجه منهم حاجه. يا صباح الخير، انا مريم موزه ودي قناتي وانتي منوره حياتي. النهارده الفيديو عن شنطه الولاده. شنطه الولاده بتبتدي تحضريها من وانتي في الشهر الثامن استعدادا لاي حاجه بعد الشر ممكن تحصل. ان شاء الله يبقى حظك احسن من حظي وربنا يكرمك بالولاده الطبيعيه. في حاجات اساسيه لازم تجيبيها في شنطه الولاده، وفي حاجات انا ندمت ان انا ما خدتهاش هقول لك عليها. لو انت مش عارفه فانا ولدت مرتين، والمرتين كانوا ولاده قيصريه. اول واهم حاجه لازم تكوني عاملاها هو ان انت هتخشي وانتي لوحدك، هتطلعي وانتوا اتنين، فلازم يبقى ليه شنطه منفصله عن شنطتك. البيبي اللي هيجي له شنطه لوحده. اهم حاجه البيبي هيحتاجها هي البامبرز. انا كنت بفضل نوع واحد وهو اللي انا استخدمته لاولادي الاثنين، وهو نوع اسمه مولفكس. مولفكس في مكان عشان السره بتاعت البيبي لانه بيتولد بالسره بتاعته، فانا كنت بشتري في الاول مولفكس نمبر 1. ده كان لذيذ قوي معايا، والباكت كانت 60 قطعه بيخلصوا بسرعه جدا. واللذيذ في مولفكس ان هو بصراحه بيبقى على قد الولد، لان مهما كان الدكتور قالك هو قد ايه في السونار فانت بتشوفيه بتلاقيه حرفيا فرخه. فالفرخه دي انت بتلبسيها بامبرز وبيسرب. فانا بالنسبه لي بصراحه مولفكس كان بيشيل كل حاجه. فانت هتاخدي معاكي في الشنطه من 6 ل 10، من 6 ل 10 وحدات، محدش عارف الظروف فيها ايه، خدي بزياده. تاني حاجه لازم تستخدمي الوايبس، لان الشخص اللي هيبقى بيغير للبيبي ممكن ما يبقاش عارف، وممكن ما يعرفش يشيل البيبي يحطه على الحوض يغسله او كده، والبيبي كده كده هيعمل بيبي. احسن حاجه ان انت تستخدمي وايبس. انا بستخدم وايبس اسمها بندولين، جميله جدا وتقريبا كلها ميه، فهي بصراحه كانت كافيه ووافيه. ثالث حاجه ودي الاهم طبعا، ان احنا عايزين لبس للبيبي. اللبس ده انت هتحطيه هو عباره عن على حسب انت والده في الشتاء او في الصيف. لو انت والده في الشتاء فانت هتشوفي انت جوزك لابس كام قطعه. يعني جوزك لابس فانيلا قط، وكمان لابس دفايه، ولابس فوق الدفايه الهدوم الخارجيه، وبعدين لابس جاكيت. تمام. فانت هتحطي كده جوزك لابس 4 قطع، انت هتحطي 5 للبيبي. اوكي. يبقى انت جوزك لابس فانيلا قط، انت هتحطي فانيلا قط للبيبي. جوزك لابس الدفايه، لا انت هتحطي فانيلا كمان بكم للبيبي ومعاها بنطلون. وبعد كده لابس دفايه، هتحطي الدفايه للبيبي. بعد كده لابس الطقم الخارجي، هتحطي السلوبيت الخارجي للبيبي. وبعد كده لابس جاكيت، فانت هتحطي بطانيه كمان. طيب لابس 3 قطع، هيبقوا 4 للبيبي. لابس قطعتين، هيبقوا 3 قطع للبيبي. لابس حاجه واحده وحران، هيبقوا حاجتين للبيبي. اوكي. فده اعتمديه سواء كان في الشتاء او سواء كان في الصيف. طبعا يفضل ان الهدوم دي اللي هو انت خدتيها اللي هو الطقم بتاع المستشفى ده هيكون معاكي. اوكي. هتحطيه في شنطه لوحده او كيسه، يا ريت يبقى كيسه يعني عشان بتترمي، ويكون محطوط معاه الدايبر او المولفكس اللي انت هتجيبيه. فكده يبقى الشنطه فيها بتاعه البيبي، المولفكس بتاعه اللي هو هيلبسه، وما تحطيش كريم تسلخات ولا تحطي اي حاجه، وهدوم البيبي، لان الحاجه هتطلع فوق مش هتنزل. يعني انت بتطلعي وانت ماسكه الكيسه دي في ايدك، وانت نازله مش هتنزلي بيها. معرفش برضو على حسب المستشفى اللي انت هتولدي فيها، بس ده الشائع. يعني عاده البراندات زي جونسون والبراندات دي بتروح راحه للمستشفيات وبتوزع عليهم عينات مجانيه، زي مثلا الشامبو والشاور جل والكولونيا بتاعه الاطفال والزيت. كل ده جونسون اوقات بتوزعه على المستشفيات او الحاجات دي، فانت مش محتاجه ان انت تاخديها. وعموما كده كده احنا هنروح نستحمى. ده بالنسبه للحاجات بتاعه البيبي اللي انت هتاخديها فوق في العمليه. في حاجات بقى هتبقى للبيبي موجوده تحت. ايه هي؟ نفس الحاجات اللي انت واخداها للعمليه فوق، منها 2 يبقوا موجودين تحت في الشنطه، عشان لو عمل بيبي، عشان لو سرب، عشان لو قشط، عشان لو اي حاجه حصل. تمام. ده كده بالنسبه للبيبي. بالنسبه ليكي انت، اول حاجه انت هتحتاجي بيجامه لازم. تاني حاجة انت هتحتاجي سليبر. تالت حاجة او شبشب عشان تقدري ان اول ربنا يقومك بالسلامة يا رب لما تقومي تقدري ان انت تقفي، وتقدري ان انت تمشي في الكوريدور كده شوية عشان الدورة الدموية تمشي في الجسم. فانت هتحتاجي شبشب يكون مريح جدا ليكي، مش لازم يبقى جديد، كفايه ان انت تكوني متعوده ان انت تلبسيه. تالت حاجه لو انت محجبه فانت هتكوني محتاجه معاكي طرحه او بندانه او اي حاجه تلم شعرك، عشان الناس اللي بتيجي بتزور وكده، فممكن حد تبقي محرجه من موضوع الشعر ده، فيفضل ان انت تكوني جايبه بندانه او حاجه على شعرك. حاجه كمان ان اوقات بعد الولاده بيبقى فيه زي سقعه جامده قوي، ف
انت هتقولي المستشفى عايزه بطانيه، هم حليني على ما يجيبوكي البطانيه. فاحسن حاجه ان انت تاخدي معاكي روب كده يقدر ان هو يدفيكي وتبقى الدنيا تمام لو انت سقعتي. اهم حاجه محتاجه 3 فوط، فوطه ليكي لان انت هتستحمي في المستشفى، فوطه للبيبي عشان لو غير ودخل على الحوض فيبقى معاه الفوطه بتاعته، وفوطه ثالثه عشان خاطر لو جوزك عايز يغسل ايده او المرافق بتاعك عايز يغسل ايده يبقى في مكان. بعد كده احنا محتاجين صابونه عشان لو حد عايز يغسل ايده او لو المستشفى ما وفرتش ده، وكمان عشان انت هتستحمي في المستشفى. طبعا انت تقدري ان انت تجيبي معاكي بادز عاديه اللي انت بتستخدميها، بس انا كنت جايبه بادز عاديه في ولادتي الاولى وما ارتحتش خالص. فكان افضل حاجه هو الشورت اللي بيتباع في المحلات المستلزمات الطبيه، هم بيبقى عندهم زي بامبرز لكبار السن، فانت هتجيبي منه المقاس اللي على قد مقاسك، مثلا هتبقي بقى ميديوم او لارج او اكس لارج ايا كان بتاع كبار السن ده، ويبقى شورت هتجيبي منه 2 او 3، يعني 3 ماكسيموم مثلا. انت هتلبسيه بعد ما تستحمي ان شاء الله، وهيقعد معاكي لغايه لما تروحي. اما تروحي باذن الله وتقومي بالسلامه، هتروحي هتاخدي شاور تاني فتقدري ان انت تغيريه. الحلو فيه ان هو كبير، اكيد اكيد ما بيبقعش، فهو لذيذ جدا بصراحه كفكره، وبيتباع بالفرط برضه، فدي حاجه لطيفه. دي بالنسبه للحاجات الاساسيه اللي لازم تكون معاكي في شنطتك. ده اللي انا خدته معايا في ولادتي الاولى. في ولادتي التانية بقى اتعلمت من ولادتي الاولى، فخدت معايا كاتل وينسون وكراويه وزبادي، لان كان في المستشفى الاولى الدكتور قال لنا ان احنا لازم نشرب حاجه، وفي المستشفى كانوا طول الوقت بيدوني ينسون ب3 معالق سكر وانا ما بشربش سكر، فكان الموضوع رخم قوي. لما رحت ولادتي التانية خدت معايا حاجتي. المشكله بقى ان انا نسيت حاجه مهمه جدا، ان انا خدت الكاتل بتاعي وخدت اليانسون بتاعي عشان ابقى لما اقوم اشرب على طول وكده، بس ما خدتش ميه. طبعا انا ببقى صايمه قبليها فما كانش فارق معايا. فكره ان احنا واحنا في المستشفى انا كنت عطشانه وداخله اولد، فاتصلت بيهم يجيبوا لي ميه. عملت العمليه وولدت وقمت ورحت الاوضه والدكتور قال لي يلا يا حبيبتي اشربي، وهما ما كانوش لسه جابوا ازازه الميه. فلازم تجيبي معاكي ميتك، لازم تجيبي معاكي زبادي، عشان اوقات بيبقى في المستشفى مفيش اللي انت عايزاه. يعني هتلاقي في زبادي بالفراوله، يا جماعه انا والده يا جماعه. دي من الحاجات اللي انا اتعلمتها في لم شنطتي التانية. وبس كده، ده كان الفيديو بتاع شنطه الولاده، جهزيها ويلا بينا.